تفضلي يا أنسة، لوين؟ مرحبا، أنا جاي أعمل ال test اللي طالبينه. بهذا اللبس؟ مو معقول يقبلوكي وانتي هيك. ليش شو لبسي بقى؟ غبي. مرحبا. مرحبا. الآنسة جوي. أنا. تفضلي صار دورك. الله يتقبل منا ومنكم. جمعة مباركة يا شيخ. جمعة مباركة، الله يتقبل. الله يتقبل. جمعة مباركة. الله يتقبل منكم. كيفك أخ حلمي؟ الحمد لله، كيفك شيخنا؟ الله يبارك فيك يا شيخي. عم حسن شو عم تعمل؟ لولاك أنت ابني كان وقع بمصيبة وما طلع منها بحياته. ايه والله. الله يبارك فيك ويحميك يا شيخ علي، الله يحفظك. الله يحفظنا ويحفظكم عم حسن. جمعة مباركة. جمعة مباركة. جمعة مباركة. علي، مو لازم نحكي؟ ما في شي نحكي عنه. يعني أنت برأيك ما بكفي يا علي؟ إمتى رح ترجع لنا؟ هالشي مستحيل.